وصفة فخاد الدجاج المشوية بالفرن بصلصة الباربيكيو مع الذرة ولا أطيب من هيك. الدجاج فيها دايبين دوب، وبنطبخهم بهيدي الصلصة بعد ما حمرتهم بالفرن، وبنقدمهم فيها مع ذرة مسلوقة كتير طيبة، بتكون متشبعة بطعم صلصة الباربيكيو. حطينا لها العسل والمستردة بالعسل. قدمت معاهم سلطة الملفوف مع الجزر والمايونيز والبطاطا الويدجز وحلقات البصل. فيكم كمان تعملوا على جنبهم رز. أنا سويت رز أنكل بينز بنحبه كتير مع الذرة والبهارات المكسيكية والفلفل الحلو والباربيكيو. أول شي بتجهزوا الكمية اللي بدكم إياها من فخاد الدجاج. غسلتها ونشفتها كتير كويس، حطيناهم بالجاط ونبدأ نجهز تتبيلتنا. بهارات الدجاج من مجموعة بهاراتي، أي بهارات دجاج معتمدة عندك. حطيت لهم بهارات الكيجن كمان، هيدا من مجموعة بهاراتي. والبهارات المدخنة كمان موجودة عندي، بهارات المدخنة بتعطيها طعم كتير طيب. وراح نضيف هلأ عليهم البابريكا المدخنة. كل البهارات اللي بستخدمها من مجموعة بهاراتي. وخل التفاح شي تقريبا ربع كوب، مع الملح والثوم المهروس نص معلقة طعام، عصير حبتين 3 ليمون. وهلأ بنبدأ نجهز الصلصات. حطيت هيدي الشطة السائلة بتعطيها طعم طيب، وراح نضيف من الورشستر صوص كمان شي معلقتين أكل، وراح نضيف عليهم صلصة المسترد العادية معلقة أكل مليانة، وراح نضيف عليهم ربع قالب زبدة مدوب، وراح نضيف عليهم شوي زيت نباتي. وهيدي صلصة الباربيكيو بالعسل تقريبا راح نضيف ربع كوب. ومنضيف كمان عليهم صلصة الباربيكيو اللي بتكون سبايسي، وهيدي اختياري. أهم شي صلصة الباربيكيو بالعسل، وهيدا الديجون ماسترد بالعسل كمان شي معلقة طعام. وفي صلصة الباربيكيو المدخنة أنا كتير بحبها بالتتبيلات، ومعلقة أكل من صلصة صويا المعتدلة. راح نضيف عليهم معلقة صغيرة عسل مليانة، ومعلقة أكل سكر بني، وبنخلطهم كلهم سوا بالتتبيلة وبحطهم بالتلاجة قبل 6 ساعات أو قبل ليلة. تاني يوم حطيتهم على ورق زبدة تحتهم ورق ألمنيوم. بنحط كل الأفخاد بهيدي الطريقة وبنشويهم بالفرن بدون ما نغطيهم لحتى يتحمروا. الصلصة اللي أنا تبلتهم فيها ما ترموها. بنجهز طنجرة صغيرة على النار فيها معلقة أكل زبدة، وبضيف عليهم معلقة أكل سكر بني، وبنقلب السكر ليدوب. وحطيت عليهم معلقة صغيرة بابريكا مدخنة، بنقلبهم كلهم سوا. وراح ضيف الصلصة اللي تبلت فيها الفخاد، لازم نطبخها لأنها تحطت على فخاد الدجاج مش مطبوخة. ضفت عليها معلقة أكل صلصة الباربيكيو بالعسل، ومعلقة أكل المستردة بالعسل. راح ضيف عليها نص كوب من المي المغلية، ومنقلبهم على النار، منخليهم يغلوا شي 8 دقايق لتتسبك عند الصلصة وتتقل وتصير خاثرة بهيدي الطريقة، وبتكون انطبخت بالوقت الكافي. الدجاج شوفوا ما أحلى لونهم، فيكن تقدمون هيك، طعمتهم كتير طيبة. بس نحنا منحبهم مع هيدي الصلصة. حطيتهم بالصلصة، الفخاد اتحمرت، سلقت ذرة وقطعتها شرايح، وكمان حطيتها بالصلصة تاخد طعم الصلصة. وحطينا الفخاد بهيدي الطريقة، والصلصة اللي ترسبت بالصينية من شوي فخاد الدجاج كمان حطيتها على صلصة الباربيكيو اللي أنا حضرتها. شايفين لونهم ما أحلاه. منقلبهم شي 5 دقايق على النار ياخدوا طعم الصلصة بمعلقة مسطحة من تحت لفوق، علشان الفخاد تضلها محافظة على تماسكها وعلى قوامها، ما تتفتت عن الأطراف أبدا. سكبتهم بكيس الحراري هيدا النايلون، وقدمتهم بجاط. حطيتهم بهيدي الطريقة. فيكن ترموهن على صينية مفرودة وتحطوا على جنبهم رز، بتعملوه بأي طريقة بتفضلوها، البطاطا اللي بدكن اياه. طريقة التقديم على ذوقكم. حطيناهم بالكيس الحراري وقدمتهم مع جنبهم بطاطا ويدجز مقلية، حلقات بصل، سلطة الملفوف مع الجزر والمايونيز. وكتير منحب معاهم، أنا من عشاق رز أنكل بينز، عملته مع الباربيكيو وبهارات المكسيكية وفلفل ملون وذرة. وقدمنا الصلصات للولاد والمخللات، كل واحد بيختار الصلصة اللي بحبها. فخاد الدجاج ما فيني خبركن شو طيبين مع الصلصة ومستويين، وطعمتهم بتشهي.